Salut tout le monde, j'espère que vous allez tous et tous bien. On se retrouvera aujourd'hui dans un nouveau genre de vidéo. J'espère qu'il vous aura plu. Je vais vous faire comment apprendre à dessiner un croquis. Donc un croquis de mode, etc. On peut dire que c'est un cours de modélisme quoi. Et voilà. قعدوا معايا وكملوا لا فيديو حتى لتالي تشوفوا واش راح نخدم واش حنغياليزي وكيفاش درت كلش. فوالا. هنا اول حاجه نبدا بها هي رايحه نديسيني خط من الفوق لتحت اللي نحدو به كامل لو كور تاعنا. فوالا انا ما لقيتش المسطره تاعي مي بون فوالا لازم يكون قباله وما تحمقوش. فوالا et puis نروحو نرسمو الراس. ماشي لازم يكون سوا يسوفي كو يكون خط خشين بلوتو عريض من الفوق او رقيق من تحت تاع اللحيه. فوالا et puis نو هنا درت اون فوا il faut يكون هذاك الخط اللي رسمناه سوا في الوسط تاع الراس باسكو حيساعدنا باش نخدمو لي تخي تاع الراس يوسي باش هذاك الخط به رايحين نخدمو الرقبات تاعنا. فوالا نديرو خط قبلنا وخط منا اي نروحو نديرو الخط تاعنا تاع الكتف. نحدد النقطات تاع الكتف شحال رانا حابينهم يكونوا اي نروح نحط صبعي هكا ونحدد الخط تاع لي باترين ولا الصدر اي نوتر فوا ندير صبعي ونحدد لاطاي. ما انا لاطاي مش حنديرها دغوات هكا. اذا حبيتوا المانكان تاعكم تجي قباله ديروا الخط هكا دغوا. اذا ما كوش حابين كيما انا حنديرها عوجه. فوالا هكا وعبروا بصبعكم ما بين نقطه ونقطه كاين صبع. فوالا نعاود نحط صبعي اون اوتر فوا باش نحدد لي هونش تاوعي. فوالا اليوم شنو مدهمش معوجين باسكو حندير المانكان تاعي جوغ عوجه. اي دوكا نروحو للصدر ديريكتومون. فوالا نخلو قيس اليد برك ومن ثاني قيس اليد ونروحو نديرو الصدر تاعنا. فوالا ابوي نهبطو جوست معاه الخصر. مي نو با دو خصر راهم هنا. فوالا وراه الخصر. L'autre côté kif genre il faut trop في الخصر bien. ودوكا نحط صباعنا نروح نحدو لي هونش. فوالا لازم يكونوا لي هونش ولا الارداف تاعنا نورمالمون بعد الارداف. اي نخرجوا دوكا منا نروحو نديرو لي في مايو. انا مع الاول ما كنتش نديرو كنت نروح ديريكتومون لي هونش انsuite نلقى روحي بلي ما نخرجش بيان في لي هونش وما يجينيش مانكان تاعي سوا. تعلمت وكنت ديت هذه لاستيوس عند ماريال هي انستغرامز يوتيوبرز الجيريان. فوالا منا نخرج لي هونش.
Donc voilà, il faut pas genre يكون عندكم les feux pointus في les dessins تاعكم. Donc si vous avez remarqué pardon راعيت العضلة النائمة اللي عندنا في الكور تاعنا ولا في الكور تاع اي فام كوا. دونك العضلة النائمة تجي هنا وراعيتها. دونك ميم دي مانكان يجي عندهم العضلة النائمة سي با ان بروبليم كوا. و كان دي مانكان اللي يديرو سبور دونك تروح لهم. دونك فوالا ابوي نروح ندير لي جامب تاوعي. هي عبالكم في لو ديسان تاع لي كروكي كاين 10 بوين. عندنا 10 بوين. عندنا هذا البوين، عندنا هذا، عندنا نورمالمون هذا لي زيبول، لي بويترين، لا تاي، لي هونش، لا لي كويس، لي جامب، سو جامب، comment dire الركبة نسيت، genou, et puis les mollets ou la cheville. mais انا كنت نخدم بيهم ومن بعد لقيت بلي سي با لا بان جونغ هادو دي بوين تعلموهم في لي كور دو موديليزم مي كل وحده وحره في لو ديسان تاعها. جونغ يسوفي جونغ تكوني مراعيه كيفاش يكون جونغ كيفاش لازم يكون الديسان تاعك. دونك فوالا هنايا الاخرين لا جامب بلوتو comment dire الركبة جون سي جونو. دونك هنايا الجونو تاعي et puis نروحو نرسمو لي مولي. انا الديسان تاعي حنديرو كوم سي هذه لا بي راهي مفتوحه. دونك سي vous avez remarqué هذه راهي مجبوده شويه. دونك فوالا هذا لو كوتي تاع المولي راهو رايح يكون قباله. كي تقدروا تخدموا بالمسطره مي كي تخدموا بها الفو با تخلو جوغ تخلو لي تراس على المسطره. دونك تعاودوا فوقها كوم سا. وهنا لا شوفي دونك الفو تخرجوا مليح عند المولي اي فوالا لا شوفي. دونك فوالا هنا نوريكم في الرجل اللي قباله بلو بريسيزمون. دونك ديو ان تري ومن هذاك لو تري تروحوا ديسينيو وتخرجوا شويه عند المولي وتعاودوا تدخلوا عند لا شوفي. دونك فوالا تخرجوا عند المولي وتعاودوا تدخلوا عند لا شوفي. فوالا انسويت لي بيي بزاف بنات ما يعرفوش يديسينيو ولا بزاف لا ميتالمو وجون شويه واعرين. دونك حريكم حتى لاستيش بزاف صغيره وتساعدكم بزاف. ولا ديروا ان تري هكا بون باردون هذه الرجل حندلها رجلها هكا وهذه هكا. دونك فوالا نزوم لكم شويه هكا. دونك هنا نجو نديرو البي تاعنا. دونك هنا كوم سي درت دي شوسور بوانتو ولا ان اسكاربون بوانتو و talon aiguille هكا. و لوتر بي دونك راهي droite bien sûr ماش حتجي كيف كيف. دونك فوالا دوكا نروحو لما افون ما نروحو لما نديرو
انا مع بالي كاش عيطوا لهم هادو، انا ما ديتهمش من عند انكور، ديتهم من عند ماما تعيط لهم الخط تاع اليد. فوالا افون سا رانا رايحين نحدو كيفاش حنديرو اليد تاعنا ولا كيفاش انا حابينها تكون. دونك هذه اليد حنديرها تتحط على لو كو باردون، تتحط على لي هونش هكا، جوغ عند لاطاي نديرو لو كو كيما بتشوفوا، و عند لي هونش تتحط اليد. اي بوي لوطخومون حنديرها شوفت باش نقول هكا مفتوحه. Donc voilà, راح نرسم اليد تاعي. J'ai un peu bombé au niveau de bras. Ensuite تدخل في le cou. Et puis تعاود تخرج au niveau de d'avant-bras. Et voilà, انا راح نرسم لكم précisément. Donc راما تحط هكا فوق الدسان. Et puis l'autre main كيف شوية منفخة au niveau de bras و aussi شوية منفخة au niveau d'avant-bras. et puis la main هكا. لي في مش حنرسم لكم الوجه باسكو لا فيديو جات بزاف طويلة. في لا بروشان فيديو رايحة نوريلكم كيفاش ديروا الوجه تاع الديسان تاعنا. دونك فوالا لا فيديو ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش تخلوا لي لايك، تابونيو في لاشون، تابونيو في الكونت انستغرام تاعي باسكو فيه بزاف دي كروكي les filles qui aiment le fashion ou la mode, donc je peux vous aider quoi. Et voilà, à la prochaine inchallah, ça va vous faire comme bzaf bzaf, bye bye.